السلام عليكم. هذا عندي قميص ديال الجلابه. هانتوما البنات كنت خدمتها باللوطه، شفتوا البنات؟ شفتوا كطلعت الخديمه؟ هانتوما هذا القميص ديال الجلابه. دابا انا خدمت العنيق ديالو بالبلوطه، هانتوما البنات داير. دابا هذا الكتف، هانتوما. دابا هذا الكم، هذا الكتف، درنا ركبنا الحرير ديالنا. هانتوما البنات خدموها ملاقيه. باش غنهبطو مع الكتف بالملاقيه. شفتوا البنات؟ هانتوما شفتي كيفاش كيتخدم؟ كتجمعي لكم وكتبداي من وسط، وهنا كتبداي من الكتاف، كتعبري الكتاف ديالك بجوج بيهم بالسنتيم، تتفينيهم، تتوقفيهم، تتعبريهم باش ما يجيكش واحد زايد على واحد ولا واحد ناقص على الاخر. هانتوما البنات نزيدكم واحد الفكرة. هذا البنات القدام، هذا القدام الصدر، نحيدو من هنا. هذا القدام الصدر هانتوما منبل، نحاولوا ندخلو فيه شوية، ندخلو فيه شوية باش ما يجيش مبوق. فاهمين البنات؟ هانتوما بلاتي نزيد نفهمكم. دابا هذا الصدر، ها هو الصدر. هانتوما كنجيو جهة الكم ملي كنبلوه، هذا الصدر ماشي الظهر، الظهر كناخدو سنتيم ديالنا. هنا ضروري ندخلو شوية، ضروري ندخلو شوية باش ما تجيناش التبويقه هنايا في القدام، في القدام ديال الصدر باش ما تجيناش التبويقه، ضروري ندخلو شوية بسنتيم. حنا كعندنا سنتيم ديالنا، ولكن حاولوا تدخلوا واحد شوية باش كتجي البياسه كتجي طايحة نيت، ما كيجيش فيها شي تبواق ولا شي حاجة، كتجي مزيونه. هذه هي الفكرة اللي كندير انايا، كنخدمها دائما. الدار خلاص كتاخذوا السنتيم ديالكم نيشان. ايوا صافي البنات، هكا كتهبطوا ان شاء الله بالملاقيه ديالكم، كتهبطوا بالملاقيه حتى الحاشية لتحت. هانتوما البنات انا بديت معكم التفاصيل كاملة. حاولوا تدخلوا اليوتيوب، القناة ديالي تلقاو فيها الجديد، تلقاو كيفاش كنلاصق، كيفاش كنلاقي الكمام، كيفاش كنلاقي الكم من الدورة هكا الكم، كيفاش كنهبط معاه بالملاقيه. انا وريتكم كيفاش كتلاقيو الكتاف، ما نحاولش نطول عليكم. المهم كتهبطوا هكذا بالملاقيه، كتهبطوا. هذه هي الطريقة ديالي انا، كلها والطريقة ديالو. المهم هذه هي الطريقة ديالي بالنسبة لشي بنت بغات تخدم شي قميص بنتها راسها، بغات تتعلم، هذه هي الطريقة. صافي البنات. وهنا هنا هنا ملي كنبل نفس المشكل هنايا عاوتاني، الظهر كنخليوه بسنتيم ديالنا، والصدر ديال الكم الجهة الكم كنحاولوا ندخلوا فيه حتى هو شوية، ندخلوا فيه باش كتجينا البياسه كتجينا واقفة، ما كتجيناش منفوخه من جهة الصدر. صافي البنات، صافي هكذا كنهبطوا بالملاقيه ديالنا. وحاولوا ديروا اشتراك البنات باش يوصلكم اي جديد اللي بديتها معكم توصلكم. يلا السلام عليكم، شكرا البنات.